السلام عليكم الاخوان، صباح لاباس عليك الناس اللي تيتابعوني دونك في لاشين. قررت اليوم نخرج لكم شويه على المواضيع اللي مولفت ندير في لاشين، وندير لكم بارطاجي معكم واحد لابليكاسيون اللي بانت لي بانها تري انتريسونت مهمه بزاف وزوينه وسهله وزيدون ما كتحتاجش ريفير تزيد لي زافونتاج. اكبر افونتاج بيان سور فيها هو l'avontage ديال لو نيميرو دو تيليفون ولا ان كونت جيميل ولا ان كونت يعني اون ادريس ميل. لابليكاسيون بلو سامبل. اليوم كنهضر لكم على لابليكاسيون جديده اللي غنمشي نوريها لكم. فوالا هي هذه ترى لابليكاسيون سكريت ميسنجر. انا في نظري هاد لابليكاسيون مستقبلا غادي تغومبلاسي ميسنجر بحكم الافونتاج كبير اللي فيها، من غير انه ما تبارطاجيش النيميرو ديالك، هو لا سيكوريتي ما بين لي كوريسبوندون. داكوغ دونك هاد لابليكاسيون كما تشوفوا هنايا اللي نوتيفي مزيان كاد نورمالمون راه اللي بيان نوتيفي بارابور ا 5. ولا شفتوا معايا انا دابخي لي كومونتير تتبان هاد لابليكاسيون ماشي هذا. وديجا انا قلبت سيغ لا شين ديال سيغ يوتيوب ما لقيتش ان هاد لابليكاسيون يعني معروف في بلدان اخرى وما معروفاش في المغرب، يعني ما كاينش عليها شي فيديو ولا شي حاجه. دونك قررت ندير هاد الفيديو باش نبارطاجيها. دايوغ ها هي كاينه 5 مليون ديال الناس اللي تيليشارجوها، ولا كاباسيتي ديال لابليكاسيون لا تقريبا 7.9 ميجا. دونك غادي ندخل معكم نيشان ليتيليزاسيون ديالها ولا انستالاسيون ديالها. دونك غنديروا لها انستالي بحال. دونك لو طون اللي تانستالا غادي نوريكم ليتيليزاسيون ديالها ونهضر لكم على لي زافونتاج ديالها. وبارمي لي زافونتاج ديالها عاوتاني هو لا كونسوماسيون ديال الانترنت. هاد لابليكاسيون avec l'utilisation ديال 4G فما كتكونسوميش الانترنت، وهذه بجرب تساويش. دونك هذه لابليكاسيون سابيل سكريت ميسنجر. دونك كنديروا هنايا سيفون، هنا كنديروا لو نون ديالك بيان سور. دونك لو نون دونك وكتزيد لا فوتو. فانا لا فوتو تقدر تزيدها من لا غالري ولا تاخذ جوست اون فوتو بحال هكا باغ اكزومبل. فوالا باغ اكزومبل بحال هاد لا فوتو. شوفوا واش اكسبتيها. جو بونس اكسبتيها. غادي نديرو غادي ديمونسيوني وغادي نديرو اوكي وغادي ندوزو. داكوغ هنايا كاين هنا دابا باش تبارطاجي مع الناس اللي كتعرف. دونك سوا كتبارطاجي افيك انفيتي اون با انفيتي فو كونتاكت سور téléphone ولا كتزيد اترافير ميل ميساج ميل ريزو سوسيو يعني سي دو واتساب فيسبوك هذا، ولا افيك سكان ان سكرين كود. هادي الا كنتي انت تصيفط هاد الكود كتصيفطو للسيد اللي ولا الكونتاكت ديال لا بيرسون اللي هذا كيسكاني هذا بلابليكاسيون ديالو كتدخل عنده نتا. حنا نديرو بار ميساج مثلا. دونك غادي اوتوريزي، غادي نقلب في الكونتاكت ديالي على السيد اللي بغيت نتكونتاكتا معاه في حالة ما اذا هذا. دونك غادي ندير لانفيتاسيون ديال هذا السيد هادي الفاو، غادي نصيفطلو ها هي لو ليان. غادي يمشي هو بيان سور غادي نفتح هاد لو ليان هذا اللي كتشوفوه معايا باش يطلع عندي. دونك انا غنرجع نفتح لابليكاسيون من جديد ونتسنى وي اكسبتي لانفيتاسيون ديالو بار ميساج. دونك ها هو توصل بار ميساج عادي. وتقدر كما قلنا تصيفطوا بزاف ديال الطرق باش تبارطاجي معاك واحد لا بيرسون. ها هو دخل غادي اكسبتي تا هو بيان سور انستالي هاد لا ميم ابليكاسيون بحال هكا. غادي اكسبتي بيان سور هذاك الميساج. ها هو اكسبتاه. دونك هنا ملي اكسبتاه هو طلع لي شتي. دونك ملي طلع ليا غادي ندخل وغنجي غادي ندير كونفرساسيون. نكتب ليه غنشوفوا شنو كاتب هنا. les messages de ces discussions sont cryptés sur votre téléphone lors de leur transmission et sont directement envoyés à Adil sans intermédiaire pour une sécurité maximum. D'accord. Donc كما كتشوفوا معايا اون با كاين لي تيكست، وكاين اللي كتشوفوا معايا اغوش هنايا تقدر تبارطاجيو فوتو، تقدر تبارطاجيو اوديو،
بحال لا ميم شوز بحال الميسنجر. فوالا هنا حيت تيقول لي بانكم كتونغوزيستريو ليكرون فيديو دونك كيف ما اكسبتاش انه يدير اوديو. هنا هادونك عادي كدير انغوجيسترمون اوديو في هذا كتكليكي كتبقى مكليكي وابخي ملي كيسالي كتسالي الاوديو ديالك كتطلقو كيعطيك واحد هذا واحد لا فلاش كتورك على صافي تونفويوه. كاين عاوتاني هنا دوكيمون كتقلب على دوكيمون كتاجوتيه كتقلب عليه الريبرتوار ديالك. هنا كتاكسبتي اوتوريزي لوكاليزاسيون ديالك. وهنا هادي سوبريمي واش كتغينيسياليزي لا كونفرساسيون مع ديك لا بيرسون ازير. لافونتاج ديالو غادي نجربو دابا مثلا نجربو اكزومبل ابيل عادي. دونك ملي كدير ابيل عادي هانتوما شوفوا معايا. دونك الو صافا لاباس عليك كلشي بخير كدير امور صبرت انايا لابليكاسيون اوديو تقدر ديرو بارلا هكا. دوك اللي شفتو معايا هنا لو ديبي فوق شوفوا معايا فوق لو ديبي ما كيطلبش بزاف لو ديبي سيدي 10 كيلو بايت صافي. دونك شوف معايا فوق لابا. دونك غادي نفتحو دابا الفيديو ونديرو فيديو. دونك غادي نأكتيفي التليفون الاخر ديالي. دونك هانتوما شوفوا معايا. دونك فوالا كتقدر تزومي الا شفتو معايا كما كتزوميو. سي لافونتاج انا كتزومي على الفوتو. فوالا لافونتاج هنايا يمكن تخلي سيل انكونفينيون ديالو ومتقدرش مثلا لا ميم ابل فيديو انك تدخل بزاف الناس بحال الواتساب. ولكن اللي بغيت تكون تعرفوا انه شوفوا لا باطري هنا شوفوا 170 كيلو بايت باغ سكوند. شوفوا معايا 170 كيلو بايت باغ سكوند 724 كيلو بايت باغ سكوند. دونك هنا علاش كنوريكم لابار كنكثر على لابار اورو باش تعرفوا واش كتفونكسيوني في هذا اون مود فيديو. داكوغ دونك هذه هي لابليكاسيون. الافونتاج الكبير ديالها هو انها سيكوريزي و بيان سور تي با اوبليجي باش دير كارت نيميرو ولا دير هذا. دونك راهم نشوفوا ميساج فيديو ابل فيديو ابل اوديو. دونك لافونتاج ديالو انكم مثلا وانكم تقدروا مثلا ديروا لو نيميرو ديال لي كونت اللي سيبريميو لابليكاسيون ولا سيبريميو لو كونت وتعاودوا كونت من جديد وتعاودوا ازيرو. ما كاينش مشكل لان هو ملي كتكري ان كونت كيتيدونتيفي مثلا نقولوا بواحد لو نيميرو دوني. دونك ما حدك باقي مانستالي راه كيبقى عندك عايش معاك. اون فوا كتسيبريمي بحال اللي تيمشي. دونك تعاود ليطاب من جديد. وهذا في نظري انا افونتاج هذه. فوالا نوريكم كلكو زابليكاسيون بحال دابا هنايا كيوريك ليستوريك ديال لا كوريسبوندونس هاهي اون با. هنا مثلا تقدر تجي لهنايا وكدير كتيديتي ورا هنا لي بارامتر. هنا افيشي لو كونتوني ديال الميساج افيشي ديسكريبسيون ديال الميساج تكست هذا بارامتر سيستم نوتيفيكاسيون. هنايا بيان سور كتاوتوريزي باش يجيوك بقاو يدخلوا عندك التليفون. دونك هنا عنده علاقه بالسيستم ديال التليفون. وهنا سيبريمي لو كونت. يعني ابليكاسيون انا في نظري اللي تري سامبل و تري يوتيليزابل تري براتيك. و سيرتو لافونتاج الكبير هو ما بين الناس اللي يقدروا ما بين العائلات وما بين الناس اللي كيخدموا كيبارطاجيو ديك دوكيومون سيكوريتي. وهذا داكشي كيبقاو بعادين على لابليكاسيون واتساب هذا. دونك هاد لابليكاسيون عندك في نظري très pratique côté خدمة و très pratique côté عائلة. يعني فيها la confidentialité بزاف. و merci pour votre attention. ولا كان شي commentaire n'hésitez pas